الناس اللي في القرى اللي تصابوا بالزلزال وفي ديال المناطق الجبليه. هادو عسكريين باش الناس اللي خايفانين يدخلوا للديور ديالهم وخايفين ينعسوا في الديور على الزلزال. الالاف من كل حاجه، عندنا مئات ولا الاف منهم. هاد الادوات النسائيه، 120 الف يورو راه ماشي مبلغ صغير، 120 مليون، ويلا عاد بدينا. هما الخيام اللي دابا وجدناهم، الناس اللي في القرى اللي تصابوا بالزلزال وفقدوا الديور ديالهم. كما كيف كتشوفوا كتقدر qualité مزيان، كيحمي من الشتاء ومن البرد. هانتوما كتشوفوا عندهم التضويه ديالهم، يقدروا يساعوا تقريبا 50 60 واحد هنايا نديكم الناس، وكنقدروا نديروا لهم installation ديال الضو باش اذا بغينا نديروا المكيف ولا السخان. هذا دابا غير provisoire هكذا، ولكن ان شاء الله نطلبوا من الله عز وجل يوصلوا هذا الاسبوع باش نقدروا نساعدوا الناس ان شاء الله اللي دابا فقدوا الديور ديالهم، باش نديبانوهم هاد الاشهر اللي ماجيين ان شاء الله، ويكون خير ان شاء الله. ونطلبوا الله عز وجل القبول، وكنطلبوا من الناس يتساعدوا معنا ويتساعدوا مع الناس ويدعيوا في سبيل الله باش نقدروا نساعدوا اي واحد اصابته هذه المصيبه. وان شاء الله نطلبوا من الله التضامن مع الناس، الله ييسر الامر. كيف شفتوا امبارح الحمد لله توصلنا بزاف المساعدات والاشياء من الشركات. دابا وصلوا لنا بزاف الحقائب. دابا الناس اللي ضاعوا لهم الديور ديالهم، ما عندهمش كي ياخذوا الحوايج ديالهم، ودبرنا بزاف ديال الخيمات، بزاف د الخيمات. دابا عندنا كلشي في ال dépôt. عندنا المساعدة للاطفال الصغارين، الادوات ديالهم، الالعاب، الاشياء، الملابس، les couches د الاطفال الصغار. كيف هنا عندنا بزاف ديال المئات المئات ديال الفوطات للدراري الصغارين. واهم حاجه لان باش نديبانيو الناس اللي ساكنين على برا وكيخافوا يدخلوا الديور ديالهم، درنا لهم الخيمات ديال جوج د الناس باش يدخلوا فيهم. ودرنا عندي شي 500 ولا 600 وحده، كل مدينه نقدر نعطي لهم في كل مدينه ديالهم. وعندنا هنايا الحوايج الجدادين ديال الاطفال الصغارين، ديال البيبيات الاطفال الصغارين. وهادو الحقائب ديال الناس اللي بغاو يهزوا الامتعه ديالهم باش يقدروا يمشيو. وهنا عندنا هادو ديال الجبل، عندنا شي 50. هادو هما الهزازات الطبيه ديال المناطق الجبليه، هادو عسكريين باش كتسهل الامور في المناطق الصعيبه اللي فيها الحدوره والاماكن اللي ما يقدروش يوصلوا ديك الهزازات اللي فيهم الروايب. هادو كيف قلت لك الحقائب باش الناس يهزوا الامتعه ديالهم اللي فقدوا الديور ديالهم وما عارفين فين يحطوا. تا عندنا الاف من هادو باليطات كاملين. وهادو الادوات ديال الشامبو، الادوات لغسل الاسنان للاطفال الصغارين، وهادو الشامبوات للنساء، وهادو الادوات ديال النساء ال privé حتى هما عندنا باليطات باش نساعدوا النساء اللي يحتاجوا داكشي. وهادو البطانيات للاطفال والنساء والرجال. وهادو من اهم حاجه، هادو هما ديك المطرطسه اللي كتنفخ بالهواء، تقدر توزع معك في اي بلاصه، تنفخها تحطها في اي خيمه في اي منطقه، توزع معك تنعس مرتاح. المهم الله يجيب راحة الله عز وجل. المهم هذا هو حكم الله، الله يرحم موتى المسلمين. المهم هذا باش الحمد لله الخير ما كيتقطعش، وكل مره كنتواصلوا. دابا ال matériel، دابا هذا السيد جابنا هادو، جابوا لنا دابا هادو ديال اللي وريته لكم اليوم في الصباح، هادو ديال الجبل، كي في المناطق الجبليه اللي صعيب الانسان يوصل لهم، for difficult places. خفيفه وبالالو يقدروا يطلعوا يهزوا المرضى والموتى رحمهم الله. المهم الله يجعلها في الميزان المقبول، الحمد لله. عليكم. السلام عليكم. الان حنا متواجدين هنا فين وريت لكم امبارح ان وصلوا لنا الادوات ديال الاطفال الصغار والاشياء. اليوم وصلوا لنا المئات، جبناهم من الشركات، شريناهم من هذو من الشركات، المئات ديال الادوات ديال الاطفال الصغارين والناس اللي فقدوا الديور ديالهم وما عارفينش. المهم اللي فقدوا الادوات، وهادو هما الاشياء اللي للاطفال الصغارين. هادو هزازات الاطفال باش يقدروا ينعسوا اذا كانوا في الخيام ولا هذاك، باش نحاولوا نساعدوهم بهذه الطريقه. عندنا مئات ديال الخيمات الصغارين فين يقدروا يساعوا عائله عائله. عندنا الادوات ديال اللبيس، هادو عندنا ديك الفواط اللي كيتفرشوا في الارض باش يكون الناس عندهم الامور سهله وميسوره. واهم حاجه هذه غير باش نديبانيو بها، هذه غير باش نديبانيو بها. المهم الناس اللي خايفانين يدخلوا للديور ديالهم وخايفين ينعسوا في الديور على الزلزال، الله يلطف بنا. حتى هما عندنا الاف من هاد الخيام، هكذا كتقدر تعدلهم، سهلة التركيب. المهم غير باش ما ينعسوش في الشارع وعلى البرد وعلى السخانه وعلى الشتا. هادو عندنا اياهم كيتركبوا ساهلين وكيبانوا هكذا، ويفرشوا معاهم هذه في الارض ويكون عندهم هذه الامور ميسوره. وعندنا الحوايج الاطفال الصغارين باش الناس نساعدوهم اللي فقدوا الحوايج ديالهم في الزلزال وهذاك، والادوات هادو كلشي جدادين اللي كتشوفوا، هادو كلشي جدادين للاطفال الصغارين. هادو للشباب اللي باش يهزوا الامتعة ديالهم وملي كيتنقلوا من بلاصة لبلاصه وما عارفينش. والله هذا الشيء مجرح ومؤلم، والله سبحان الله كنهضر وقلبي كيتقطع، لان كنحاول نتصور الناس كيف. سبحان الله، انا غير في الحج لما دوزنا في منى وفي ديك الشيء كيف كان صعيب، والسخانه وهذاك والنعاس في الخيام راه فيها حتى هي مشقه. وعلى شيء سبحان الله نطلب الله عز وجل يساعدنا ويلطف بنا. هادو كتجي في كل حقيبة ديال هاد الادوات. المهم عندنا باليتات الالاف من كل حاجه، عندنا مئات ولا الاف منهم، وان شاء الله باذن الله يوصلوا في المناطق الجبلية وخصوصا القرى، لان الناس كيسحب لهم ان كيكتبوا كيتمنى ان هذا الشيء ان شاء الله باذن الله يوصل. طبعا لان احنا مكلفين بعون الله عز وجل بيدنا وما كنعطيوش لاي واحد يدير، وحنا ما عارفينش واش هادشي هيوصل ولا ما يوصلش. طبعا ان حنا كنمشيو بيدنا، لا انا ولا الاخوة ديالنا. نسمحوا لي انا باقي كاين الان على الخارج لان كنوجد لكم ديالي، الله يساعدنا. ولكن انا عندي الاخوة ديالي عمر وعثمان والاخوة ديالي والوالد والاخوة اللي خدامين معايا في الجمعية تما، هما اللي هيوقفوا بيدهم وهيوصلوا هاد الادوات بيدهم عند الناس. وان شاء الله نطلب الله عز وجل يساعدنا ويسهل لنا. هادو الهزازات الطبية ديال المناطق الجبلية والقرويه، باش ديك الادوات ديال الاسعاف اللي صعيب يوصلوا بديك الروايد، وهادو دو كيتعاونوا جوج الناس وكيهزوهم وخفافين لان الو كتشد. هما عندنا عديد منهم باش نعطيو في كل قرية وفي كل منطقة ديالها. وهادو الحقائب كلشي جدادين، شي مئات منهم باش الناس اللي خرجوا من الديور ديالهم. هادو كلشي انا خرجت لكم من الباليتات الكبارين في ال dépôt ديالنا، المستودع ديالنا اللي كاين. خرجت من كل حاجة شي حاجة لانه ما كاينين بزاف، مئات ولا الافات من الحبات، الحمد لله لوجه الله. وحنا باقي ما فتحناش باب باش الناس يوصلوا الاشياء ديالهم اللي بغاو يتصدقوا، لان بزاف الناس كيصدقوا كيكتبوا لنا بغاو يصدقوا، بغاو يعطيو تا هما شي حاجه. حنا قلنا لهم صافي مرحبا بكم، يجيو لعنا اما البنسي جيم ولا يجيو الواو هوتيل هنا في امستردام، يقدموا ديك الحوايج هنا. هما عارفين يقولوا المساعدة للمغرب، وحنا ان شاء الله نوصلوها هذا الاسبوع ان شاء الله في اقرب وقت. والحمد لله الى دابا اذا ما خابتنيش الذاكرة عير بيناتنا احنا شي اصدقاء، شي تقريبا وصلنا دابا تقريبا 120 الف يورو، 120 مليون، 120,000 euro donation في سبيل الله الناس المتضررين. وحنا باقي يلاه عاد ما بديناش دابا، الحمد لله في البدايه، والحمد لله الله ييسر الامور، هذا نعمه من عند الله عز وجل. انت كيف كتشوف هاد الادوات النسائية وهادو.